السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد كما كتشاهدوا معايا، غادي نشارك معكم هاد جوج ديال المملحات بعجين واحده وحشوه تقريبا ما مختلفاش بزاف. المهم انتم غادي تشوفوا معايا. غادي نديروا ميني شنيك وغادي نديروا لي شوسون اللي هما بطريقه اللي زوينه بزاف وسهله، مقادير بساط والعجينه رطبه زوينه بزاف. المهم خليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير اللي كيجيو زوينين بزاف ورائعين وساهلين اقتصاديين، بحشوه اقتصاديه اللي ما كطيبش نهائيا. كنديروا هكاك خضره صافي. وغادي كما قلت لكم غادي نقسم العجين الى جوج ديال الفطائر اولا المملحات. غادي نديروا لي شنيك وغادي نديروا هادو لي شوسون وصافي. غادي يجيو زوينين بزاف وساهلين. المهم خدت لكم مع المقادير طريقه التحضير. هنا في المقادير البنات عندي كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء يكونوا دافئين. هنايا عندي كاس، انا اكثر من كاس ديال العنبه، يعني كاس ديال الماء باش كنشربوا الماء. وعندي هنا معلقه ديال السكر ومعلقه كبيره ونص ديال خميره الخبز ديال الحويبات. المهم على حسب الجو، حيت الجو دابا شويه بارد راه خاصنا شويه ديال نزيدو شويه ديال الخميره. المهم صافي كنخلطهم بحال هكايا باش تنسجم لينا ديك الخميره مع الحليب. صافي كنزيد هنايا شويه ديال نص كاس ديال الزيت النباتيه العاديه. صافي. وغادي نبدا نخلط بحال هكا، ندخل ديك الزيت وصافي. وغنحتاج هنايا شويه ديال الملح ضروري، خاص الملح حيت باش يجيونا مالحين راكم عارفين. المهم هادو مملحات. صافي نزيدو الملح على حسب الذوق. وهنايا الدقيق كنزيدو حتى غادي ترطب لينا العجين. صافي تقصح صافي يعني نوقفوا من العجين. هنايا زدت واحد الكميه اللي هي وفيه شويه ديال تكون كثيره شي شويه ديال الزعتر، بحيث باش كيعطينا ديك المذاق ديال الزعتر بحال البيتزا. كتجيو زوينين بزاف هاد المملحات. كما قلت لكم هنا العجين، انا هنا العجين تقريبا عندي شي 600 غرام ديال العجين، بحيث الكيسان اللي استعملت ديال الحليب وديال الماء هما كبار شي شويه. المهم ممكن تقللوا الكميه ديال الحليب والماء باش العجينه تجيكم يعني قليله، تجيكم واحد 3 ديال الكيسان ديال العنبه ولا 4. المهم على حسب الماء والحليب اللي درتو. المهم العجينه راكم عارفين كاين العجين اللي كتشرب كاين العجين اللي ما كتشربش. المهم انا غادي نكمل بحال هكايا حتى غادي نخلط هاد العجينه كلها. نتوما كتشوفوا بعد ما خلطتها تقريبا كما قلت لكم اخذت لي شي 600 غرام. المهم ما عبرتهمش ولكن تقريبا. والعجينه عندي هنايا كما قلت لكم حطيتها هنايا وتلكتها واحد شويه، ضروري مدليكه البنات باش كتجينا العجينه الفطائر ديالنا رطب بحال هكا. صافي كنردوها في هذا الاناء وغادي نغطيوها بواحد السلوفان ونخليوها على جنب تختمر المده تاخذ الوقت ديالها في الاختمار باش كتجينا حتى المملحات ديالنا ولا الفطائر يجيو زوينين. هنا في الحشوه عندي هنا واحد الكميه ديال الفرomاج موتزاريلا، عندي هنايا طماطم مقطعه، الفلفله مقطعه، هنا الكاشير حكيته هكا في الحكاكه الغليظه، هنا الزيتون مقطع خضر، وهنايا واحد الطون، المهم طيح على حسب اللي بغيتو، وهنايا الزعتر. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج، هادو هما باش غادي نعمر هاد المملحات. المهم بعد ما خمرات هانتوما كتشوفوا ضعف الحجم ديالها، ضعف بزاف وكتجي رطبه بزاف. صافي غادي نجيب غادي نقسمها يعني النصف الكبير غادي ندير به لشنيك. هانتوما غادي تشوفوا معايا غادي ندير شويه ديال سميتو ديال الدقيق باش ما تلصقش ليا. وراه كتجي زوينه رطبه بزاف بزاف وزوينه بزاف، وحتى ملي غادي طيب داكشي راه كتجي رائعه بزاف. المهم نتمنى فعلا انكم تجربوها. المهم هنا انا كنزرب المقطع لان الفيديو جا طويل بزاف، كنحاول انني نزرب. هنايا هانتوما كتشوفوا قديتها جات على هذا الشكل هذا. كنجيبوا داك الكميه ديال الفرomاج كتكون كثيره شي شويه، هي اللي كندير الاول. ما كنديرش الطماطم ديال يعني الصلصه ديال الطماطم ما كنديرهاش، كندير بحال هكايا واحد الكميه اللي هي وافيه شي شويه ديال الفرomاج كما قلت لكم موتزاريلا. وكناخذوا هادشي اللي عندنا باش نعمرو. داكشي اللي عندكم الحشوه اختياريه. انا قطعت هنا الفلفله خضراء تكون رقيقه بزاف باش ما كتبانش من بعد وكطيب دغيا. صافي سرحتها بحال هكايا. كنجيب الطماطم حتى هي كذلك غادي نسرحها. كما قلت لكم الحشوه اختياريه، ممكن ديروا اللي بغيتو، ممكن تشحروهم عاد ديروهم اللي بغيتو. المهم هكا كيعطي واحد المذاق زوين بزاف. كنجيبوا الكاشير حتى هو اللي حكيته كما قلت لكم ولا قطعوه ولا اللي بغيتو. صافي. وجبت الزيتون كذلك حتى هو بحال هكايا. راه كتجيو واحد لي شنيك كيجيو عامرين من الداخل وزويونين بزاف، يعني ما كيجيوش خاويين في الذرات ديالهم. صافي. وكنجيبوا سميتو طون مشات ليا السميه ديالو الطون. كنجيبوه باش كنديروه بالاخر، وكنجيبوا شويه ديال الزعتر وكنحكوه من الفوق. كيعطينا واحد المذاق اللي هو زوين بزاف.
ومهم كيجيو بحال المذاق ديال البيتزا كما قلت لكم. صافي كنجيو حتى للتالي وغادي هنايا في الجوانب ديالها وكنبداو نلويوها، يعني شنيك باين بحال المهم شنيك ولا بريوش ولا اللي بغيتو سميوه. ممكن ديروا اي شكل بغيتوه، المهم انا عجبني هذا الشكل هذا وكنديرو كيجي ساهل بحيث ما كنطيب حتى شي حاجه، كنعجن فقط نجيب داكشي ديال الحشوه وكنسرحها وصافي كنقطع. يعني كتجي زوينه بزاف. ممكن صافي تشدو بحال هكايا تقرصوا لها تسدوا لها داك الاطراف ديالها باش ما تخرج. صافي كنجيب واحد الخيط ديال اللي ديال الكوزينه هكا اللي كنحتاجوه في الطبخ ديالنا. صافي ولا اي خيط عندكم ممكن تقطعوا به، لان الخيط احسن حاجه هو تقطعوا بها هو الخيط، لان الموس ما غاديش يقطع لكم ديك التقطيعه اللي زوينه والعجينه رطبه بزاف. صافي كنجيبوا الخيط كنقطع به بحال هكا. الخيط كيعطيني واحد السهوله، كتقطع مزيان وكيجيو مقادين بحال هكا كما كتشوفوا معايا. صافي غادي نشدهم غادي نديرهم في اللاطه ديالهم وغادي يعني نستفهم في اللاطه يكونوا متباعدين وغادي نكمل بحال هاد الكميه هادي. هذا الرولو هذا راه كيعطي ليا بزاف، عندي كميه اللي هي كثيره ديال هاد لي شنيك هادو وكيجيو يعني بحال هكا ومن بعد كيختمروا، راه كيضاعف الحجم ديالهم كما شفتوا معايا البنات. المهم انا استفتهم هنايا واللي بقى لي راه درتو في اللاطه اخرى. كنجيب هنايا فقط الحليب والصوجا صافي باش كندهن، ما كنديرش البيض نهائيا. وكما شفتوا معايا يعني البيض ما درتوش حتى في العجين، البيض ما كاينش كاع في هذه الوصفه هذه. صافي كندهنوا غير بشويه هكا في الجوانب وصافي وغادي ندخلهم الفران يطيبوا ونطلقوا باش نشكلوا العجينه الاخرى. كما كتشوفوا معايا العجينه كيما غطيتها وصافي وغادي خمرات كما شفتوا معايا. الحشوه باش غنعمر هنايا فقط الفرماج والكاشير والطون وسميتو والزيتون. ما درتش هنايا البصله، ما درتش عفوا الفلفله، ما درتش المطيشه. المهم هنايا تقدروا ديروا اللي بغيتو. المهم حتى هي هادو جاو زويونين بزاف حتى هما، المذاق ديالهم حتى هما جا زوين. كما شفتوا معايا العجينه ترخفات ومدلوكه كدير دوك البويقات كتجي زوينه. صافي غادي نسرحها بحال هكا كما شفتوا معايا وصافي غادي نقطع بهاد الدائره هذه. ممكن تقطعوا بشي كاس شي زلافه اللي عندكم قطعوا به، انا قطعت بهذه وجاو صغيورين. المهم عندي هذه هي اللي عندي يعني كبيره شي شويه قطعت بها وصافي. هاد العجين غادي نغطيها حتى هي نخليها تختمر ونعاود نسرحها. وهنا صافي كنجيب هاد الفرماج كنخلطو مع هاد الحشوه هذه اللي قلت لكم فيها الفرماج والكاشير والطون والزيتون وصافي. وكنزيد شويه ديال الزعتر فوق منهم وكنخلط. هاد الحشوه هذه كتجي رائعه بزاف وكتهزو غير شويه حيت هاد لي شوصون كيجيو صغار كيجيوش كبار بزاف. صافي وكنشدهم يعني كنعمرهم من الداخل بحال هكايا. ومن بعد راه كيضاعف الحجم ديالهم حتى هما بطبيعه الحال ملي كيخمروا وكيطيبوا راه كيضاعف الحجم ديالهم كيجيو رطب بزاف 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 كيجيو زوينين. صافي كناخذوا الفرشيطه كندير لهم بحال هذا الشكل هذا. المهم راه معروف الشكل ديالهم غير هو الحشوه اللي مختلفه. ومهم كل واحد كيعمر باش ما بغى. صافي كنشكل بحال هكايا وكنكملهم كنحاول هكا نوسعهم شي شويه وصافي. وباك كنشد الاطراف وكنجمعهم راكم عارفين كما شفتوا معايا الاولى. صافي بحال هكا كنبرك بيدي وكنعاود نهز الفرشيطه وكنشكل بهذا الشكل هذا وكيجيو زوينين رائعين بزاف. صافي نكمل هاد الحشوه هذه حتى هما درتهم في اللاطه كما شفتوا معايا البنات. حتى هما غادي ندهنهم غير بهذا الحليب والصوجا صافي وغادي ندخلهم الفران. ديك الساعه غادي نخليهم حتى غيتحمروا. ملي غادي نبغي نقدمهم عاد ديك الساعه كندير فوق منهم واحد شويه ديال الفرماج مخلط بسميتو مشات ليا بالمعدنوس مخلط بشويه ديال المعدنوس كيعطي واحد الشكل واحد اللون من الفوق رائع بزاف. هانتوما كتشوفوا معايا حتى هادو درت ليهم شويه ديال الفرماج من الفوق وداب من فوق منهم هكايا. الفرماج كديروه غير من الفوق شي شويه كتدخلوه كتخرجوا يعني كيتخليوه غير يذوب شي شويه تخرجوا. كما شفتوا معايا لي شوصهم ها هما حتى هما درت ليهم المعدنوس كما قلت لكم مع سميتو مع الفرماج وصافي دخلتهم غير شي شويه هكا على ما داب داك الفرماج وحيدتهم. كما كتشوفوا معايا كيجيو رطب بزاف بزاف. نتمنى انكم فعلا تجربوهم. دابا رمضان راه هو قرب يعني مملحات ديال رمضان اللي ساهلين كتخرج كميه اللي هي كثيره بزاف. كما شفتوا معايا البنات راه جوج طباسل كبار وباقي لي شي حاجه هكايا في الطبيسيل ما حطيتهمش يعني راه كيخرج كميه اللي هي كثيره. وهاد لي شوصون البنات كما كتشوفوا كيجيو منفوخين كيجيو بحال العجين مورق كيجيو رائعين بزاف. نتمنى فعلا انكم تجربوهم ساهلين يعني كما شفتوا معايا الحشوه اللي هي سهله ما كطيب ما والو. صافي كنقطعوا داكشي ونعمروا به وصافي
وسلام عليكم. نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. نتمنى لكم فرجه ممتعه وتجربوا هاد المملحات هادو اللي كيجيو رائعين بزاف، وبسلام عليكم.